منين ماشيين؟ مش منا ثنية. تبعني باش نوريك حاجة. لازمني نمشي، ما عادش بكري عليا. استني لحظة. صبيحة هذا اليوم الأحد 16 أبريل تم العثور على جثتين لشخصين في إحدى الغابات. الجثة الأولى تعود لفتاة من العشرينات، بينما تعود الجثة الثانية لطفل لم يتجاوز 10 سنوات. مصادر أمنية أكدت أن الضحيتين تعرضتا لتشويه مروع. هذه الجريمة المروعة أعادت إلى الأذهان جرائم القاتل المتسلسل الجزائري أدهم رحمة المعروف بلقب قطاع اللسان. هذا الأخير ارتكب سلسلة من الجرائم البشعة راح ضحيتها 8 أشخاص. السلطات الجزائرية أكدت أن أدهم الأحمر تم العثور عليه مساء الخميس 10 أبريل فاقدا للوعي داخل زنزانته، وهو الآن يرقد في المستشفى العسكري بوضع صحي غامض. تحقيقات جارية لمعرفة أسباب هذه الغيبوبة المفاجئة وسط تجاهلات وتساؤلات كثيرة حول ارتباطه بهذه الجريمة الجديدة في تونس. ليش ترى شي؟ ليش ترى شي؟ يا ادم فاش تعمل؟ ادم. الحكاية مش نحكيها لك ما يصدقهاش العقل. انا بيدي مانيش تصدقها، اما اسمعني للاخر. عشية الجمعة. كيفاش سوق الليلة؟ لا عندي ما نعرف. تعرف عقدني بفازة تحسسني ديما لو انت PDG بتاع عند شنيا. هاي فاش تعمل؟ واش عندك؟ فرجت فازة على اليوتيوب، نحب كي نجربها. فازة شنو؟ فازة قوية على مخ، على اسقاط النجمي. اسقاط نجمي؟ اي. وشنو هذا اسقاط نجمي؟ شو انت كان تنجح التجربة نتاعي باش نسافر على العالم الكل، الكرة الأرضية من دوها الكل. والله يا لا يريد ولا يريد. فازة هذه توي تنجح الفازة نشوفها كيفاش. برا برا على روحك، بعدين بينوم مش لاقيين، خلينا نركز على روحك. ايه وانت ما فقدتوش من نهارتها؟ بعدين نهار السبت الصباح مشيت البيت نتاعو، طبطبت محل عليا حد، بعث لي message على الفيسبوك قال لي راني روحت للبلاد. خبيتني كيك روحت على روحي. يوم غدوه نكعت الريفز، يا أخي تكبت القهوة، ريت في القهوة تكتبت لي عاوني تقريب انيس، الروح نتاعو هي كتبتها لي. تحكي بجدك؟ دينا بيدي في بالي يفدلك. بعد نتفكر قال لي العنصر الروحي نتاعو الماء ولا ندرا شنو. اجي جابوا لك. شوف اسمع انيس، كان تسمع فينا اكتب حاجة. شفت اني هنا، هو هنا، هو تو هو معانا. انيس ارجع لبالك، علاش ما تنجمش؟ هي وشكون سرق وكيفاش وصلوك؟ مش عارف. أنيس، كيفاش نعاونوك؟ أنيس، أنيس. لا مانيش نصدق انا. حبستك كيفها؟ مانيش مصدق. لازم تصدق، يا على عيني هالشيء. لازمنا نعاونوك. كيفاش باش نعاونوك؟ شبيك يا صاح؟ لاباس؟ نجم نعاونك في حاجة؟ اسمح لي يا الخو، انا من Algérie، بغيت نروح لصاحبي البير الثلج، بصح ما عرفتش طريقي منين، ممكن تدلني؟ صار انت تزير يا خويا، مرحبا بيك. نا هاني هابط طالب الحام، هاي فرد ثنية déjà تو نمشي مع بعض. تونس وتزير راهم بلاد واحد، خاوة خاوة كيما تقولوا انت. Merci beaucoup خويا العزيز. عايش خويا. هاي انا قريب نوصل وراه. شبيك هادي لحظة صح، هادي سي شبيك صح، هادي شيء، هادي يورب. أوه. معناها أكيد اللي قتل الزوزة ذوما هو أنيس، وإلا الروح السفاح اللي لبست بدن أنيس. اي لازم نعلموا الشرطة قبل ما يزيدوك العباد اخرين. يا دي أنا شرطة نتاعك، هذيك كان نعلموا الشرطة تو بدن أنيس يضيع، الراجل دخلوه الحبس، وكيفاش أنيس باش يرجع لبدنه؟ بالحق هذه ما خممتش فيها. إيه شنو الحل بيه تو؟ نخرج نلوج عليه. فكرة به، انت برا لوج عليه، وانا تو نعمل recherche على الاسقاط والفازات افوكم كيفاش يصيروا باش نعرف كيفاش نرجعوا انيس لبدنه. ايه فهمنا في هذه، عندك حق. اسمح لي يا الخو، جيت انا واخوتي اول مره لهنا. تعرفش طريق الضباوي؟ شنو راه؟ لا ماشي ورا. شيمك فيا وين ماشي؟ ما تمشيلوش ورا. شكون اللي ما نمشيلوش؟ انيس تبع فيه من بلاصه لبلاصه. اموري شكون نتبع وشكون ما نتبعش، حاجه تخصني بعد عليا، مانيش ابعد عليا سيبني. مش على طبيعته ما تمشيلوش اليوم. شو معايا ما هوش على طبيعته، كيفاش انت ماكش على طبيعتك؟ باهي روح اليوم تو روحنا. يا ولدي وين مشى؟ شبيه هذا؟